ابوي انا طالع، انت محتاج شيء؟ لا ابوي، سلامتك، كل شيء ما. ابوي، علاوي موجود يمك، اي شيء تحتاج حاكيه. ها ابوي، علاوي. ها عمي، سمعتك جبت طاري قدام علوش. ها عم، هو قال اذا تحتاج شيء صيح العلاوي بن. انت والله هسه تعبتني، شوكت تحول الاملاك؟ عم، فدوى قلبك، خدمتك، بس جيب لي ميه، والله عطشان. جيب لك مي مو؟ صار. هاك عمي، هذا المي. عمي عمي، انا شو مسوي لك؟ انت ليش جاي تسوي بيه هيك؟ تعرف ليش جاي اسوي بيك هيك؟ العذاب شوفته لابوي الا طلع من عيونك، وما اعوفك اذا ما تحول املاك ابوي كلها باسمي. علاوي، وابني شني يعني ما يحصل من املاكي؟ تريد لابنك فلوس وانت مو منيكم غير كل هذا بجال ابوي؟ شنو هذا ابوي بالقاع؟ لك علاوي مارتن، ايش عندك ويا ابوي جاي تسوي ما علوش، ما مسوي له شيء، راد ماي رحت اجيب له ولقيته طايح. عم، انا مو قلت لك لا تقوم من مكانك؟ تعال اقعد عمي. لا ابوي، انا ردت اقوم وطحت، علاوي ما له دخل بويه. وانت فوق قاعد تدافع له؟ علاوي، انا خليت هاي السماعه تسجل وراح تكشف كل الحقيقه مالته.